خوهم. اه خو كما سمعتوا كامل خوت، كما سمعتوا معنا. الله يسخر. البيع ديالهم 7000 درهم جمله، 6000 درهم. كتشاهدوا معنا الخوت مباشرة من سوق خميس ديال السمان. ان شاء الله غنبارطاجي معكم هاد الخيرات هادي. واش طالبها ولا عاطينا؟ طالبها خزاره واخبارك الله عليك. سنان الحليب، اسنان الحليب هذاك العمل 65 65 07. 07. اسم كريم مصطفى. غير هنا في السهول ولا؟ لا، سيدي بنور. سيدي بنور. كما سمعتم هنا النمرة ديال سي مصطفى هي هذه. كما كنشوفوا الخروف غادي خارج. راه هضرت معاك اصاحبي، ما كاينش مليون، ها هو ما كاينش مليون، 160. مليون ونص كيقول مولا، مليون ونص، مليون ونص باش ما نكذبوش على الناس. انا الخيرات هذا مقطوع بمليون ونص، تبارك الله صلى النبي. ما كاينش مليون، ها هو ما كاينش مليون، 160. مليون ونص كيقول مولا، مليون ونص، مليون ونص باش ما نكذبوش على الناس. سرخاوي. نعم. المحتكر تكلم له، تكلم له. كاين المليح ابا الشرقاوي. انا غادي عنده. ابا الشرقاوي كاين المليح تبارك الله. مليون و20 اللي عاطين حاليا تبارك الله صلى الله عليه. مليح راه كاين. السن ديالو سداسي. الله يسخر ليه. تبارك الله كاين المليح تبارك الله. تبارك الله. تبارك الله صلى الله. كما كتشوف الخيرات ديال السردي عند سي منصف، الله يسخر ليه. صافي. ها 28 هذا. لا هز يا خويا 30. لا هز يا صاحبي، شحال يمشي. كما كنشوف الخروف غادي خارج. راه هضرت معاك اصاحبي، راسي تربيه. شحال باش خديتو هاد المبروكه؟ 76 تبارك الله. كما سمعتو 76000 ريال. شحال باش داز السطيم؟ 130. 130 6500 درهم. 130 تبارك الله. الخير هذا تبارك الله اللي كتشوفوا معنا. شنو اخويا؟ عطاك شي حاجة ولا مازال؟ الله مازال، الله يسخر لك. كما شفتوا معنا مازال الله. السن ديالو اثنين. كي داير السوق شوية راجع اليوم ولا الثمن كاين؟ لا دخلتي دابا، الله يسخر لك اخويا. الله يعطيك. كتشاهدوا معنا الخوت مباشرة من سوق خميس ديال السمان. ان شاء الله غنبارطاجي معكم هاد الخيرات هادي. واش طالبها ولا عاطينا؟ طالبها خزاره واخبارك الله عليك. وقول لي طالب 180 ولا عاطينا؟ بلاتي بلاتي، شحال طالب فيه؟ عاطينا فيه 190 وحنا بغينا فيه مليون و40. كما كنسمعوا عاطين فيه 190 مليون و40 البيع. مليون 190 مليون و40. هبروم يا ناو. ولكن راه خروف تبارك الله. كما كتشوف معنا. ما بغاوش تيبغيو لي انا بزاف. الله. رباعي يا العمام ياك؟ سداسي كما سمعتوا معنا السن ديالو سداسي. ها السيسون شاد عنده. لا 1,020,000. ستاتي قالوا مات وهو باقي في الحياة. وباش عطاوك 1,040,000 بالزيزون ولا بالحول؟ حاولي بالزيزون. انا تبارك الله كما كتشوفوا معنا. حيط حسن هذا ديال حسن. سداسي هذاك العمام ياك؟ سداسي سداسي الفم ديالو ديال سداسي كما سمعتوا معنا السن ديالو سداسي. الله يسخر. ما الزيزون من هنا تسلع. الناس ديال قنيطره ياك؟ كي داير بعدا بخير؟ الحمد لله. اللهم لك الحمد. تبارك الله كنشوفوا هاد الخير هذا اللي قدامنا الخوت كما كتشوفوا. السوق منور اليوم. منور بكم بهاد المليح اللي جايبين. واش داير في الفم ديالو هذا اخويا؟ اثنين. تبارك الله. الحليب يلاه تيجيب ثنايا. يلاه كيجيب ثنايا. هذا بقى شنو؟ وحده طلعها وحده باقا. شحال عطاوه هذا؟ شحال باغي تبيع؟ باقي على الله. باقي على الله. عطاونا فيها 120. كما سمعتوا معنا مازال الله. هذا اللي كتشوفوه قدامنا الخوت عاطين فيه 86 4300 درهم. وهذا اللي كنشوفوه تبارك الله. هذا قطعته ولا مازال؟ قاطعين ولا مازال؟ عاطين 110. 5500 درهم اللي معطين. والبيع ديالو ان شاء الله شحال كتقول؟ 130 ان شاء الله. 130 كما سمعتوا معنا البيع ديالو 130. كما كتشوفوا الخروف هو هذا. اش قلتي لي الفم ديالو؟ جوج سنات. يوسف كما شفتوا معنا يوسف تبارك الله. 6500 درهم. عائلات قناة فلاح مباشرة ان شاء الله مخبز ديال السهول. غادي نبارطاجيو معكم ال vlog ديال اليوم في الرحبة ديال الغنمي، وغادي نشوفوا هاد الخيرات هادو اللي قدامنا. تبارك الله وسط النبي. اش داير في السن ديالو هذا عمي؟ اش داير؟ رباعي اثنين تبارك الله. عاطيك شي حاجة ولا مازال؟ تكل عليك. باقي الله كما سمعتوا مازال الله. الله يسخر ليه السن ديالو اثنين. شوفوا هذا الخروف 134 اللي عطاوه باب الله. شوفوا هذا الخيرات ديال سي محسن تبارك الله صلى على النبي. الناس اللي عزيزه عليهم الصديق. كما كتشوفوا معنا الاحجام ديال الخرفان. خيرات هادو الخوت اللي قدامنا 70000 درهم كما كتشوفوا معنا تبارك الله وصل على النبي. شناهي ياك اخاي؟ شناهي وسنة الحليب. شناهي وسنة الحليب كما سمعتوا معنا السن ديالهم شناهي وسنة الحليب 6000 درهم اللي معطيه. فرادي ما عطاوكش ياك اخاي؟ لا ما عطاوش فرادي. جملة 6000 درهم. عطاوني في واحد 127. 170 هو فين؟ هذا اللي الوسط. هذا اللي قدامك. هذا كما تشوفوا معنا هذا عاطين فرادي فيه 127، البقية عاطين جملة 6000 درهم. والبيع ديالهم ان شاء الله شحال كتقول اخي؟ 140. 140 كما سمعتوا. الله يجيب اخي، الله يسخر لك. 7000 درهم ان شاء الله البيع ديالهم، الله يسخر. وهذا اللي شادو؟ بحال حتى هو نفس الثمن. خو مشى. خو كما سمعتوا كامل خوت كما سمعتوا معنا. الله يسخر. البيع ديالهم 7000 درهم جملة 6000 درهم. المرقد غير السهول ياك؟ مرقد السراغنه. السراغنه والكوري عندنا حصين سلاح. عندك كوري في حصين. عندك خرفان موجودة تما ولا؟ موجود عندي. تخلي نمره التليفون ديالك ولا؟ الا كان شي حاجة بغاو يتواصلوا معك الناس ديال السلاح خليتها بناخذها مع الدراري. الله يسخر لك. كما شفتوا معنا خوت الخرفان هما هادو سنان الحليب وثنايا 6000 درهم اللي معطيه جملة. الله يسخر. كما كتشوفوا معنا الخوت هذا اللي قدامنا سنان الحليب. اسنان الحليب هذا كلامي. الحليب. كما كتشوفوا السن. نشوف هاد الخيرات هادو خارجين. نعم مضروب اخو هذا سنة مزيانه كاع هذا. من كازا. من كازا مرحبا. بشحال باش داز هادو العمل؟ 54. 54 الله يسخر. كما سمعتم هنا 54000 ريال. مرحبا مرحبا عمي. برنوسي. مرحبا بالناس ديال البرنوسي. وتبرع سنان الحليب. سنان الحليب. بغى يجي عند هذا السيد عبد الرحيم. اش تقول للمشاهدين؟ شرا مليح. خرفان ديال الدرويش راه موجودين عندك بعدا. كما سمعتم هنا 54 باش دازو الله يسخر. لا مليح كاين تبارك الله. عندكم كوري في العرجات ياك؟ قولي لي النمرة سيما. 06 58 70 88 84. اسم كريم؟ عبد الرحيم. عبد الرحيم، سي عبد الرحيم اللي بغى ياخذ مثلا عندك في الكوري وخليه حتى العيد. مرحبا. كما سمعتم انا الخوت كان شي حاجة بغيتي بغاو البرقي بغاو السردين اللي بغاو كبير صغير كاين ياك. وان شاء الله كلشي غيعيد ان شاء الله الرحمن الرحيم. امين. كاع ما تقلق لا ثمن لا حتى حاجة. امين. الله يسخر لكم.